ما هي قوة الموسيقى برأيكم وتأثيرها على الناس؟ قوة الموسيقى هي انك تقدر تغير ال mood حيلا شخص من خلالها. انك بتقدر من خلال الموسيقى تعبر عن شيء انت ما فيك تحكي. نفس الشيء. okay، هل الموسيقى نوع من العلاج النفسي؟ أكيد طبعا. اكيد. ما نوع الموسيقى الذي تلجؤون إليه غالبا عند الشعور بالإحباط، بالضغط أو التعب؟ انا فيروز. إيه، أنا بحب كتير فيروز، وبحب كمان هلا حاليا عم بحب الأغاني اللي هيك اللي فيها positive vibes، لأنه يمكن نحن بحاجة. كل شيء فرح، كل شيء upbeat، على طول عم بسمعه.